السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم منى عبد المنعم. ان شاء الله النهارده هنعمل وصفة سهلة وبسيطة وهي الكلوب ساندويتش. شايفين شكله جميل ازاي وشكل الطبقات رائع جدا. الكلوب ساندويتش صنف سهل وخفيف من الساندوتشات، يعتبر ينفع للفطار او العشاء او لو عندك حفلة. هنشوف هنحتاج ايه دلوقتي مع بعض. هو ميزته ان هو مفتوح، ممكن تحشي اي حاجة تحبيها. اساسه طبعا العيش التوست. هنا هحتاج زبده في حراره المطبخ، زبده لينه يعني، وممكن نفرم عليها كمان فصين توم بيديله طعم جميل. وهحتاج بقى مستردة وممكن مايونيز كمان حسب رغبتك، الصوصات اللي تحبي تحطيها جواها، وخس كابوتشا وشرايح من الطماطم وممكن خيار مخلل كمان جواها، وهنا بيبروني ولانشون او روز بيف ورومي مدخن، جبنه شيدر اورنج، يعني احشي زي ما تحبي، مفتوح جدا جوه. هنا بدأت الأول دهنت شرايح التوست بالزبدة وحطيتها في الساندوتش ميكر علشان أحمصها كده زي ما احنا شايفين. أنا بحب أحمص الجهة الخارجية بس مش بحمص الداخلية، بس ممكن نحمص الاتنين مفيش مشكلة. لو مش متوفر الساندوتش ميكر ممكن تحطيها في جريل تيفال على البوتاجاز، برضو بندهنها بالزبده والثوم وبنحطها بتاخد التحميصه والخطوط الحلوه اللي احنا شايفينها دي. ابدا بقى دلوقتي اطبق الساندوتش. هحط الاول طبقه من المستردة، ولو حابه تحطي مايونيز زي ما اتفقنا او اي صوصات تانية تحبيها، وبعدين هحط طبقه من الخس الكابوتشا. يعني الكميات بقى مفتوحه حسب رغبتك. انا هعمله طبقتين توست والحشو داخلي، لو حابه كمان تعمليه 3 طبقات توست يعني يبقى فيه فاصل في النص كمان طبقه توست طبعا ممكن حسب رغبتك. هو سهل وبسيط، بس هو على فكرة مكلف شوية علشان الحاجات اللي بنحطها في الحشو بتكون مكلفة شوية، بس طعمه جميل ولذيذ وصنف حلو ومختلف. هنا حطيت البيبروني الأول، وبعدين هحط بقى بعدها الرومي المدخن. يعني أنا بحاول أنوع في الألوان وأنا بحط عشان يبقى شكله جميل لما نقطعه من جوه. وبعد الرومي المدخن هحط شريحة شيدر اورنج. شايفين كده الالوان اخضر احمر بينك بيج فاتح وبعدين اورنج، وبعدين هرجع احط الروز بيف او اللانشون. ويفضل من الاول تكوني قصه الحاجات اللي هي اللحوم دي المدخنه دي، تكوني قصاها على قد العيش التوست علشان يبقى شكلها منظم ومرتب زي ما انا عملت كده هنا. كده خلاص. هرجع بقى تاني احط طبقة خس كمان، وبعدين هقفل الساندوتش. طبعا انا بحط الصوصات دي يعني على العيش مباشرة على التوست علشان تلزق فيها المكونات، تلزق فيها كويس. هجيب بقى الاعواد الخشبية الصغيرة اللي هي دي، وانا هقطعه مثلثين، فهغرس فيها عودين خشبيين، يعني كل مثلث فيه عود. ممكن نعمله على حجم اصغر شوية كمان، يعني ممكن نعمل دي على 4 تبقى مثلثات ميني صغيرة. دي تنفع بقى في أعياد الميلاد، في الحفلات، تبقى زي الساليزونات كده، بتبقى جميلة جدا ولذيذة. هنقطعها بقى كده بالسكينة، وانتي بتقطعيها لازم تحطي ايدك كده زي ما انا عاملة في الجنبين علشان ما تتحركش منك. هنقطعها ونشوف شكلها بقى من جوه، شكل الطبقات. طبعا ما خدتش وقت خالص، سهلة جدا وبسيطة. هي مجرد مكونات موجودة عندك في البيت بتطلعيها وبتطبقيها مع بعض، بتجمعيها مع بعض بالشكل ده. العود الخشبي بقى من فوق ممكن نغرس فيه قطعة خيار مخلل، قطعة طماطم، اي حاجة يعني تديله شكل. شايفين شكل الطبقات والالوان جميلة جدا، وزي ما قلت لكم ممكن نعمله 3 طبقات. هنا بقى انا خلصت بقية الكمية وقدمناها بالشكل ده. صنف سهل جدا جدا في التحضير وطعمه جميل جدا، مناسب للمناسبات والحفلات اللي في البيت، زي الساليزونات بقى والحاجات الميني والحاجات دي. حلو جدا. يا رب ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. لو اول مره تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ولو عجبتكم الوصفه ما تنسوش اللايك والشير. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.